يا إنسان، الله يقول في كتابه الكريم: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. يا أخي لما الهم؟ قبل أن يخلقك الله ويخلق الخليقة، من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير. اسمع، لكي لا تأسوا على ما فاتكم. الذي فات لا تأس عليه. تدري ليش؟ لأنه لو كان لك ما فات، فتأس على شيء ليس لك. هو ليس لك. لا تقل لكنني خطبتها وكنت على العتبات وأوشكنا على الزواج لولا كذا وكذا. لا تقل لكنني قدمت أوراقي وظفرت بالوظيفة لولا فلان وفلان. والله لو كان لك فيه رزق وحظ لأتاك، لكن الله ما أراده لك، فتحزن وتأسى على شيء ليس لك. املأ قلبك ثقة بالله لكي لا تأسوا على ما فاتكم.